السلام عليكم ورحمة الله. متتبعي قناة أبو بدر موغادور. اليوم الإخوان vlog جديد. خرجنا اليوم غير الطبيعة الإخوان، شوفوا هاد الخضورة تبارك الله وهاد الخير هذا، شوفوا اللهم بارك الإخوان، تبارك الله ما شاء الله. الإخوان حنا دابا في الطريق ديالنا إن شاء الله. هذه هي الحجرة الإخوان، غادي نمشيو للتهرية إن شاء الله. هاد المنطقة هذه زوينة الإخوان، إلى نواحي مدينة الصويرة، خضورة تبارك الله مع الشتاء دائما خير، ياك خير الإخوان. السلام عليكم اخوان. يلاه الاخوان دابا هاد البلاصة هادي كلشي عارفها، كلشي عارف هاد البلاصة هادي الاخوان. هذا مولاي بو زرقتون، مولاي بو زرقتون.